السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين في يوم رمضان جميل. جايبين لكم شيء جديد اليوم حنتكلم عليه الله يسعدكم من شركة بيسل، الشركة الأولى أو رقم واحد في أمريكا في أجهزة التنظيف. وعندنا هنا جهاز لذيذ ظريف، إن كان حابب إزالة البقع عن الكنب، المفروشات، السجاجيد، وفي حالتنا أهم حاجة سياراتنا اللي احنا نحبها. في عندك بقع داخل السياره حابب تنظفها، ان كان غبار او اوساخ يتم شفطها، وان كان الهيت ويف وتسخين المويه وعمليه ازاله البقع بشكل نظيف وامن. واهم جزئيه في هذا مع الاكسسوارات الاربعه اللي بتيجي فيها، والشامبو او مزيل البقع الصعبه اللي بالاكسجين، اهم جزئيه فيها ان ما هي بعض المعدات الاخرى اللي بتدخل الماء لداخل الكنب وبيسيب بقع. هنا اول ما بتلمس السطح قبل ما تتغلغل بتفكك البقع، بتنظفها، وفي نفس الوقت الجهاز بيسحبها، فيا دوب التنظيف على السطح بدون ترك اثار داخليه مستمره معنا فتره طويله. وهذا شيء جهاز جديد وجميل وصغير ويؤدي الغرض. خليكم معنا اليوم نكمل لكم باقي التجربه على السياره هذه، ومعنا خبير اليوم يشرح لنا عليها. حسب الاحتياج إن كان منزلي أو للسيارة. في عندنا ملحق هنا فرشة 15 سنتي، في عندنا 8 سنتي، في عندنا 3 في 1، وعندنا المناطق الضيقة. حسب احتياجك، حسب الزوايا، ما حتتعب في قطع لكل استخدام. وفي عندنا شامبو أو سائل تنظيف، عندنا شامبو أو سائل تنظيف عام. وفي عندنا الأكسجين بوستر أو بوست لإزالة البقع الصعبة اللي ما هي راضية تروح، نستخدم هذا كمان معنا. طبعا اليوم الجهاز سهل، شفته بنفسي، قعدت اطالع فيه بمنتهى البساطه، وتقنيه جميله، ان كان التسخين، ان كان الغسيل، التجفيف، او سحب الغبار والاوساخ اكرمك الله على الجاف. لكن في زميل وحبيب وصديق لنا وماستر ديتيلر، اليوم حنخليه هو اللي يتكلم. مستر حرازي معانا هو اللي حيتكلم، وانا حطلع من المايك حديله فرصه اتكلم. الجهاز حلو، اقدر اجربه انا بنفسي، اي احد يقدر يسويه بنفسه، رجل او سيده ينظف الجهاز بنفسه في البيت. لكن بما انه صفته هو راجل بيتعامل مع اجهزه احترافيه، وتكلمت معه قلت له عندي جهاز احترافي بس صغير في البيت، ما انت مضطر تدفع مبلغ كبير، وجهاز يؤدي الغرض بارخص ما يمكن. فقال لي فعلا تعاملت مع الجهاز ده وانا عارفه. قلت له طيب ايش رايك تكون ضيفنا اليوم وتستخدم خبرتك وتورينا اداء سردي؟ الله يسعدك. فانا حسلمه المايك الان وحخليه هو ياخذنا اليوم في خطوات، لانه زي ما قلت لك خطوات جدا سهله بسيطه، بس حبيت يكون معي شخص محترف بدل ما انه مجرد تجربة صغيرة كده. لما تصير تجربة صغيرة هذه جميلة بوجود شخص أجمل وبالجمهور الأجمل وأجمل. خليكم معنا اليوم. أهلا وسهلا فيكم. الجهاز هذا فيه خزان موية للموية النظيفة واللي تنحط معاها الفورمولا حقت التنظيف، وهذا الخزان الثاني اللي لما تكون موش الماكينة يكون عندك اليمين، هو اللي تروح فيه المواد الوسخة الله يكرمكم. هنا في وحدتين قياس لو انت حتشتغل على منطقة كبيرة ولا منطقة صغيرة. لو انت حتشتغل على منطقة صغيرة عندك تمشي تخلي المويه للخط هذا، وبعدين تضيف فوق الفورمولا حقت التنظيف للخط الثاني، وهكذا نفس الشيء لو في منطقة كبيرة بحيث انه تقدر توزنها. اليوم احنا حنتعامل مع حالة فيها كل انواع البقع، وبقع قوية، وممكن تكون بعضها بقع حقت عصيرات واشياء عضوية. فحنستخدم الاثنين، المنظف مزيل البقع مع فورمولة الأكسجين اللي تقوي العمل. والله almost there. حطينا الفورمولا، حطينا نقطة بوستر،
alright. طبعا أهمية إنه يتنظف هذا الشيء لازم في تكنيك معين. الطريقة هي إنك تكنس أول شيء عشان تقدر تسحب الغبار اللي تقدر تسحبها قبل لا يعني تنزل سوائل على غبرة المفروض تكون قيدها انشالت. فتبى تسهل العملية هذه وتشيل الأوساخ الصلبة، القطعة الكبيرة حقت الشيبس، أي شيء واقف في الطريق تسحبه قبل لا تدخل السوائل عشان نسهل العملية ونقلل احتمالية التبقيع لما يجف السائل. الآن أبغى أبدأ بالتكنيس الجاف، فحافك الغطاء عشان أسحب الأوساخ الصلبة، وبعد كده حركب الغطاء وأبدأ في التنظيف وأطلق بالمسدس هنا. نحاول نسحب المويات الأتربة قدر المستطاع. overlapping passes، جولات الممشى يكون يعني تاخذ نص الممشى حقك مشيت عليه تغطية كاملة. طيب مع كل مشي بضغط وارجع امسح اسحب. الافضل اني اشتغل قطع صغيرة عشان اركز فيها وما اخلي المويات تطول فيها. اهم شيء في الاخير ما نوقف الين ما نتكي ونسحب كل المويات اللي ممكن نسحبها من السطح. جولة اولى جولة ثانية، خاصة لما يكون شيء طول ما تنظف من زمان. نقطة مهمة انه لابد انه يتم تجفيف المقعد وتتأكد باللي تشوفه هنا تكي تسحب عشان نقلل من احتمال التعفن انه يقعد السطح رطب. لو في حالة انها كانت سيارة من الضروري انه تترك الابواب مفتوحة، او لو الاتساخ يعني البلل كان خفيف او ثقيل يعني تقدر تفتح الهيتر الدفاية لو كان خفيف. لو كان البلل ثقيل يعني ساعتها لازم تترك الابواب مفتوحة يعني في حالة زي كده ممكن المقعد كله ينشال ويتغسل، يكون اريح واسرع واسهل واجدى يعني. بس هذا ما يمنع انه تستخدم هذه الماكينة في البيت في السيارة على الاشياء الخفيفة، على المهام الاخف يمكن من كده شوية. هي تقدر تسوي الشغل بس انت وقتك قديش تبي تحط وقت، فتقدر تخليها يعني حقت مسحة مسحتين جات بقعة تبي تتعامل معاها بسرعة، أو تنظف القماش بشكل تام. في الأخير هذه القطعة تنفك وتغسل تتنظف من جوا بعد كل استخدام. انتهي منها غسلها ميك شور ما بيطلع منها شيء، وكذا تحافظ على الهايجين.
بعض الاشياء العضويه لما تقعد فتره طويله تصير جزء من النسيج. ففي اشياء حتى لو مهما نظفتها احيانا مستحيل انه تروح، مو عشان نغطي عيب ماكينه او شيء، حتى باقوى المواد الكيميائيه احيانا ما تقدر تزيلها. بقعه قهوه مثلا زعفران، او القهوه العربي لما يحطوا فيها المسمار هذا صبغته ما تقدر تشيلها، ما تروح لا باكسجين ولا بانزيمات مزيله للبقع. فالماكينه اثبتت فعاليتها، قدرنا نسحب اغلب الاوساخ اللي في السطح، والدليل انه كان يطلع معانا بني وفي الاخير صار بيطلع ابيض الين ما نشفت تماما. في بقع تقعد فتره مره طويله وما تتعالج في وقتها ويكون فيها الوان صناعيه، او تكون بقع زي حقت اشياء عصيرات او اشياء زي كذا تقعد فتره طويله قهوه تترك اثر ما عاد تطلع. فمحتاجين نروح مثلا لحاجه بروفيشنال اكثر، لكن التنظيف الدوري والهذا حيخليكم تكونوا دائما محافظين على الكنب والاقمشه هذه. وانا انصح بالهذه لاستخدام البيت مره ممتازه، اللي بيعتني بسيارته بشكل دوري مره ممتازه. للقماش اللي محتاج شامبوينج، تنظيف بالشامبو. حابب اشكر شركه بسل، وحابب اشكر حبيبنا عمرو على مجهودات الجباره اللي سواها اليوم. السياره كجهاز منزلي بصراحه عملت شغل اكثر من رائع جدا. زي ما قلنا في بعض البقع صعبه جدا انها تزال او يبغى لها معدات احترافيه جدا، لكن على قد شيء ما شاء الله يعني. وشكرا جدا لصاحب السياره ما قصر كمان. اكتشفنا اليوم مدى صعوبه ازاله بعض البقع، وكيف انه ما شاء الله ماكينه صغيره في الاستخدام منزلي عملت شغل جدا جبار عليها. انا بصراحه معجب فيها. وعمليه طبعا زي ما قال حبيبنا عمرو انه عمليه الصيانه المعتاده، تنظيف المعتاد، حتى لو تبقعت او توسخت، عمليه انك بسرعه عمليه التنظيف قبل ما تترسب حيساهم كثير انه يخلي دائما الكراسي في حاله جميله، ومهما استخدمتها على مر السنين بتكون دائما محافظ عليها. كجهاز منزلي جهاز جبار. عمليه التسخين، عمليه التنظيف، حتشوفوا عمليه كمان في عمليه التنظيف التنك المويه، خزان المويه بالشامبو، بإزالة سائل التنظيف وسائل إضافة إزالة البقع. وحتشوفوا في الناحية الثانية أكرمكم الله الأوساخ اللي بتتراكم كيف بتتسحب، والشفط المويه كيف بيسحب الأوساخ من على السطح اللي بالكامل وبينظف الكنبة. إن كان في البيت أو في السيارة، اهتمام منزلي صغير، جهاز رائع جدا على حجمه وعلى سعره. فأتمنى إن شاء الله قدرنا اليوم نشرح لكم شيء جديد، وإن شاء الله يكون يا رب مناسب للكل ولميزانيتكم. شكرا لحبيبنا صاحب السيارة، وشكرا لحبيبنا عمرو، شكرا لشركة بسل، ونراكم على خير ودمتم بخير وعافية.